Panda. I got broads in Atlanta. To the lean, the family. Credit cards and the scammers. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد نبيل ورجعت لكم في فيديو جديد. قبل أي حاجة انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس وحط لايك للفيديو ده، عايزين نوصله لأكبر عدد من اللايكات. اليوتيوب جايب لي كده إن أغلبية الناس اللي بتتفرج عليا مش مشتركة في القناة، فيا ريت كله ينزل تحت يلاقي تحت كلمة سبسكرايب أو كلمة اشتراك ويشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان يوصل لك إشعار جديد بأي فيديو جديد أنزله. النهارده رجعت لكم فكرة جاي في دماغي كده إن أنا أعمل فكرة إن أنا أطير طيارة. كان في رمضان زمان في ناس كلها عارفة، كانت الناس بتطير طيارات كده وبتاع، وكان زمايلي عارفين إن أنا بطير طيارة كده. فأنا جه في دماغي إن أنا أعمل طيارة، إن أنا أشارك معاكم الفكرة إن أنا أعمل طيارة. أنا كنت كده أعمل طيارة صغيرين، فجه في دماغي إن أنا أشارككم الفكرة وأعمل الطيارة ونطير الطيارة مع بعض ونشوف كده الدنيا تمشي إزاي. فانا قلت هعمل طياره لازم اصورها، فجه في بالي ان انا ما اصوركوش وانا بعمل طياره. اول حاجه جبتها غاز او زي ما انتم شايفين الغاز طبعا موجود في اي حته، ماشي. انا جبت الغاز والفتاش بقى واكياس سمنه واكياس بيضه بقى وسوي الدنيا، ماشي. معايا مقص هنا اهو غاز، ماشي. وهنبتدي بقى نعمل طياره. خليكم معايا. اول حاجه يا جماعه بنجيب خطين زي دول كده، ماشي. وبعدين بنبدا نربطهم مثلا من النص او هنا كده او هنا كده مثلا، نبدا نربطهم من هنا كده، ماشي كده اهو. بعدين نجيب كده لا بص، اول نقطه حاجه قبل بعد كده بقى احنا بنعمل اللي احنا عايزينه. نشوف بقى على حسب التكليف. انا عامة عاملها باتمان على حسب التكليف. اللفة اللي من ورا او الرسومات اللي من ورا على حسب ما انت عايز، ممكن تكيسها
مش تعملها لون واحد، تعملها مثلث واحد بس بحيث كده اللي انت عايزه. انا هعملها بالشكل ده اللي انا عايزها بنفس الشكل ده كده. انا حاططها كده في غير حد يعملها اي طريقه ثانيه، فهي ترجع تبع الاشكال. كده يا جماعه دلوقتي انا جايبها اهو. كده انا عملت بالنص ابيض وهيتحط في الجنب ده، طبعا الزيادات دي هتتقص كده واظبطها واحط في الجنب ده اسود ومن الجنب الثاني كمان اسود. فهظبطها واخلصها واوريكم الشكل النهائي وهرجع تاني، خليكم معايا. كده يا جماعه تكون خلصتها اهو. هنا حطيت الصوره زي ما قلت لكم اهو، طبعا ممكن نعمل لها ولاد لها دايما ترشير من هنا، في ناس ترشير من هنا وكلها ترشير. معلش يا جماعه، الفيديو اللي انتوا بتشوفوه حالا ده متصور من على السناب من على تليفون تاني. التليفون بتاعي اللي كنت مصور من عليه الفيديو واحنا بنطلع طيار الطياره اتعمل له سوفت وير والفيديو اتمسح غصب عني، فانا مش هعرف ان انا انزل الفيديو ده. انا هسيبكم مع الفيديو ده تتفرجوا عليه وانا بطير الطياره، هي برضو الطياره طايره قدامكم اهو فوق. تمام. قبل اي حاجه هسيب لكم تحت لينك الانستجرام والتيك توك والفيسبوك، وخش اعمل لي فولو على ما انت مش عامل لي فولو. ما تنساش تشترك في القناه وتنضم لجمهوريه النسور. اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.